مساء الخير عليكم ومرحبا بكم في كوزينة الحباب. ان شاء الله هذا الفيديو يصيبكم بصحة جيدة. راح ندير معاكم حلوة جافة mais بصح بنة بهاد les moules. هاوليك هاد الحلوة واش فيها؟ فيها 5 حبات ولاد الدجاج، فيها 2 كيسان سكر، 2 كيسان تاع مايزينا. دوك نزيد نعمر الاخر. هادي باش نديرو 500 غرام تاع المارغرين. سمحوا لي نزيدو قهوة سريعة الذوبان 2 مغارف، و la vanille، قرصة ملح، والليمون بالفرينه. دوك انا نوجد ولاد الدجاج هذوك، نكسرهم نوجدهم ونبداو على بركة الله. درت 500 غرام تاع مارغرين، هنا 2 كيسان تاع سكر glacé، هكذا نواسي، نزيد ندير la vanille، نواسي هاد السكر مع هاد المارغرين ونبدا نزيد ولاد الدجاج. دوك ندوب هاد قهوة سريعة الذوبان، ندوبها ما نديرهاش، ما نرميهاش هكذاك. ندير لها قطيره ماء. زوج حبات ولاد الدجاج كاملين و3 صفار. هاد الحلوة ما شاء الله. نوصل كامل هذا. هاد النسكافيه يا نديرو لها قطيره ماء يا قطيره حليب، ندوبوها برك وخلاص، ما نديروهاش هكذا. زوج كيسان تاع نشا تاع المايزينا، هاولي كاس. دوك ندير كاس، زدت هذاك الكاس deuxième، ودوك نبدا ندير الفرينة. الفرينة نديرو حسب الحاجة، ما فيهاش كيل ولا. العجينة نحبوها تجي لينه، ما تجيش شاده روحها بزاف. نديرو الفرينة غير بالعقل باش ما تغلبناش. ندير la levure، ولا صبتو la levure ديالكم فيها الحبيبات صيروها. زوج باكيات تاع la levure. هاي هذيك العجينة نديرو لها الفرينة بالعقل. شوفوها هي تجي. Très bien هكذا، ما تجيش مطلوقه بزاف بزاف خاطر تحبط لكم، ما تجيش شاده بزاف روحها هكذا. هاي انا نخليها تريح ما بين نخمل كامل منا ونتلاقاو ونديروها في les moules. نجبدو هكذا فتيته هكذا، ونكونوا رشيناهم بالفارينه هكذا، ما نديرهمش خشان، نديرقوهم شوية، ماشي رقاق رقاق خاطرش هما يزيدو فيهم الخميره. Les moules هادو تشوفوهم صح صغار، mais بصح كي تجي كي نعمروهم الحبيبات تبان كبيرة، ماشي تبان هكذا كيكونوا هكذا. هاوليك هكذا هاوليك. هاد الحلوة بنينه، ما عليكم غير تجربوها هكذا. هاوليك شوفوا، وانتم كي تبداو تخدموا فيها تحسوا هكذا الجهة خشينه ولا رقيقه، ما ترقوهاش حتى تعود بزاف رقيقه، وما تخلوهاش خشينه تزيد تخمر. هاوليك انا نكمل كامل هادي، رانا سوا سوا مع الاذان. هاوليك هاديك دوك انا نكمل هادي ونتلاقاو ان شاء الله. لك بعد ما طابو هاوليك انا كي طابو لصقتهم هكذا باش الانسان يشوف الحبات تاعو. بعد ما طابو وجدت باش نرحي، عندي 140 تاع اللوز وتاني 140 تاع الجوز. هاوليك دوك انا نرحيه ونتلاقاو. هاوليك رحيت هذاك اللوز، هاوليك ماشي رقيق شوية، نخلوه باش نحسو له. هاوليك هذاك الجوز، وهنا 50 غرام تاع السمسم جلجلان حمصتو، وحلوة الترك. هايديك والله غير نسيت شحال وزنتها. المهم نتوما ديروا على حساب la quantité اللي رايحين تستعملوه تاع الحلوة، ولا حبيتو ديروا هاد الحلوة. انا درت 500 غرام تاع المارغرين صح حصلت بها، ولا حبيتو باش تجربوا هاد الحلوة ديروا غير 250 وتخرج لكم. نبداو بسم الله هكذا. ولي انتوما ديروا المكسرات اللي تحبوا. هكذا ونزيد نفتت هاد حلوة الترك هكذا. شرو هاد حلوة الترك اللي تجيكم سهلة، ما تشوش هذيك اللي شاده روحها اليابسة. انا موالفه نشري هذيك نسكرفجها، هي اللي بنينه على كل حال. نحركو كامل هاد الاخر. هكذا. وباش نطموه بالكراميل، قلت لكم هاد الحلوة تجي ما شاء الله، تجي هايلة، كان اللي ما تكسرش. هكذا باش كي ناكلو حبيبات الحلوة نحسو المكسرات اللي فيها. درتها في bain-marie باش تذوب، خاطر شتو في الصيف تكون تلقى روحها، mais بصح في الشتاء لا تكون جامدة. انا زدت لها زوج مغارف تاع الحليب وخلطتها مليح هكذا باش ما تجينيش بزاف شاده روحها في الحبة. هكا هنا نديرو قسمه نسحقو ثاني، نخافو الاخر الكراميل ما تكفيناش ولا نروحو لها غير بالعقل. هكذا هاوليك. الاخر حلوة الترك درت 100 غرام تاع حلوة الترك. دوك راني نتفكر شوف نزيد لها شوية. هاي كيش تجينا. هاوليك هايلك. هكذا نزيد لكم حبيبه. هكذا على حساب واش ترفد هاد تقدروا تغلقوه، هي على كل حال تتغلق. شوف هكذا هكذا هاوليك. من بعد واش نزيد ندير، كي نعمرو هكذا الحبيبات هكذا واش راح ندير، نمسحوها غير هكذا غير بالعقل برك قيس ما نلصقو هاد اللوزه. هايلك قلت لكم هاد الحلوة خفيفة ظريفة بنينه وتخرج. قلت لكم درت 500 غرام، ديروا 250 تخرج لكم خير وبركة. هكا نخيروا حبيبه اللي تجي هنا. انا كي نكملهم كامل نزينوه، مازال تزين واحد اخر. شوفوا شحال شابه وشحال بنينه. كان نقول لكم بنينه كي تشوفوا هكذا على بالكم بلي تجي بنينه. انا نكمل الحبات اللي قعدوا لي ونتلاقاو. هاوليك بعد ما عمرناهم ودرنا لهم هاد اللوزه من الفوق، دوك نشبحوهم بالشيكولا. دوك الشيكولا درت لها مغرفه تاع الزيت، ديروهم في la poche ولا في هاد كيما هادي ونزينوه هكذا. هاوليك هايلك. نسقم هاد الاخر هكذا. يا خطرات كي الشيكولا هذيك تنشف ولا ما تخرجش. ما هاد la poche ولا هاد la هاي، نزيد لهادي شوية هكذا. هاي وتخرج واحد الكاطو مخالف بنين، قلت لكم، وهشيش، والداخل la farce ديروا واش تحبوا. هاي بنينه صح، كي نقول لكم بنينه صح بنينه. الاخر la pâte ديالها ولا الحشو اللي فيها بنه عظيمة. نقول لكم جربوها، على بالي ما تندموش عليها. نقول لكم دعموني في القناة تاعي وفعلوا الجرس باش يلحقكم كل جديد. فيديو القادم ان شاء الله.